كيما عودتكم اثاث ثقة دائما بجديد. بعد ما ورينا لكم les chambres، وهذا من فضل ربي اللي لحقنا لهذا المستوى. اليوم راح نوري لكم salon pilote اللي خرج قوة الله يبارك، اللي درنا فيه 7 places، خرج géant. حنا عند اثاث ثقة دائما ال matelas تاعنا نخدموها بال D30، فيها قاعدة مريحه. هنا ال accoudoir تاعو درنا عريض، الخدمة تاعو متقونه. هنا درناه بال hêtre، les pieds كذا ومثليه، وخدمناه بال antitache premier choix. وهذا الصالون اللي ن proposer لكم فيه هذا من منتوجات اثاث ثقة 100%. هذا ماشي كيما نقولوا حنايا، هذا l'original، حاجة من نوع رفيع. ودرنا فيه 7 places. هاوليكم ال une place تاعو خاوتنا عالي على الارض للتسياق. وجميع اللي دخل عند اثاث ثقة عجبو هذا الصالون، وحنا راح ن proposer ه للمشاهدين تاعنا. خاوتي خواتاتي، هذا الصالون درنا له السعر تاعو ب 16800، و la garantie عند اثاث ثقة كاينه اي حاجة، حنا رانا في الخدمة. خاوتي واش نقول لكم، les couleurs اللي تحبوهم موجودين، les choix ليك تحب تخدم 5 places كاين، 7 places كاين، 10 places كاين. وواش نقول لكم خاوتنا، ان شاء الله تزورونا في المحل واللي عجب هذا الصالون. احنا واش نقول لكم، انت اللي عجبك انت قول برك ابعث لنا، وحنا رانا في الخدمة، وكي يلحق لدارك خلص. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime، وحنا في الخدمة. سلام.